كاش كاع يمشي. ايه. انا باغي نتزوج، وش قلتي فيها؟ وشنو؟ باغي نتزوجها. ياه. كيف هي؟ وش قلتي في القضية هذه؟ دقيقة، oui. ها؟ الو، oui. وش قلتي في القضية تاع الزواج هذه؟ لا لا، انا صغيرة عليك. ها؟ صغيرة عليك. او كبيرة عليا، كيف صغيرة عليا؟ عمي عمر mineur. أحسن شوف. أنا حبت على 16 سنة أنا. حول 16 سنة. حبتي كبيرة عليا. كيفاه؟ أنت يا كبيرة عليا، راكي كبيرة، راكي شارفة أنت. انت شحال في عمرك؟ أنا 17. ايه، الله يبارك. يبارك فيك ويطول ربي عمرك إن شاء الله. ها؟ أنا حولت 15 16 سنة. ايه، عرفت وليدك، ما تعرضنيش ليه. ها؟ عرفت وليدك. وليدي جيت حاضري؟ Le 20. ايه، عرضني عرضني جيت. راكي معروضة من أولها لآخرها. تشوفي في ال live كلها. ها؟ وقتاش نديرو العرس؟ والله ما من بعد اخر نلانسو في الفيديو النهار اللي كاين نقول لك. كي سماك الله؟ كي سماك الله؟ انا جاي. يمينة. ها يمينة. انا جاي، انا جاي. يمين ان شاء الله، يمين مقبول عند الله سبحانه ولا شك له، وحنا كاع مؤمنين ان شاء الله. ادعيلي ادعيلي معك عمي عمر. يا سيدي شوفي، لو كان تتزوجي بيا والله غير نقول لك الله يطول عمرك. تضحكها تضحكها، ما تيوي. ايه. ما تيوي ان شاء الله. ما زلت عزبه ايه؟ ايه، مازال. يا سيدي ربي يجي ان شاء الله، نطلبوا ربي سبحانه لا اله ولا شريك له يجيب لك مكتوبك، ومكتوب ان شاء الله يكون صالح. ان شاء الله يا ها نطلبوا في الله ها في مقرب وعجل ان شاء الله. ان شاء الله. والله يخليك والله يطول عمرك ان شاء الله، وليلة سعيدة. ان شاء الله، ربي يحفظك. ان شاء الله. قول وتلقاو في ساعة خير. قول الصديق او بيجي جاي. ولد ام، بيجي ولد ام الخير، بيجي طه والياسين، خليه يكمل. بيجي الحسن والحسين، بيجي الانبياء والمرسلين، وبيجي سيدي الرسل الخيرين نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. وسبحانك يا ربي وانت يا ربي، والله اكبر. الله اكبر. صافي صافي. شكر قول شكر لله واليك. قول.